أغلب الشباب من أوقات فراغ طويلة، خاصة فترة الإجازة الصيفية، وهذا بيسبب الخوف عند أهالي الشباب من أنه يتم استغلالهم، وبالذات لما هم في سن المراهقة، لأنهم بصفة عامة بيعتبروا اندفاعيين وقليلين المسؤولية وعديمي الخبرة في الحياة، وغالبا بتتملكهم الرغبة اندفاعية إلى تجربة كل ما هو متاح أمامهم من أي تجارب جديدة أو غريبة أو فيها مخاطرة. مرحبا، عدت لكم بحلقة جديدة من حلقات بودكاست مع بعض، اللي بنتعرف فيها كيف نستغل أوقات فراغنا وما هو دور الأهل في توجيهنا. من المعروف جدا أنه من واجب الأسرة تجاه أبنائها استغلال أوقات فراغهم في الإجازة الصيفية بشكل إيجابي وبناء، وتخطيط كيف ينموا في قدراتهم ويكتشفوا مواطن القوة بداخلهم. وهذا ما بيكون إلا لما يكون الآباء والأمهات قدوة في عمل أشياء مفيدة، مثل تعلم لغة جديدة أو حرفة أو الاشتراك في نادي، أو حتى في تخصيص وقت للقراءة أو زيارة بعض المعالم التاريخية وغيرها. وبيبتعدوا عن التصرفات السلبية مثل تمضية الوقت أمام التلفزيون أو التلفون أو لساعات طويلة من متابعة أمور سطحية. وهذه القدوة والتصرفات السيئة كمان بتنعكس بلا وعي على سلوكيات الأبناء، فكلما كان استغلال الأهل لأوقات الفراغ بصورة إيجابية، كلما كان استفاد الأبناء واستطاعوا ينجزوا أشياء كثيرة. ومن أدوار الأهل هنا أيضا متابعة لأولادهم وإفساح المجال لهم في المحاورة والتواصل والتقرب لهم، واللي بيساعد أولادهم على تعزيز وتنمية مواهبهم وقدراتهم ودعمها بالشكل الأفضل. وبكذا يقدر الأهل كمان إنهم يوضعوا خطة أو برنامج يومي يشمل الجوانب الترفيهية والتثقيفية والتدريبية، ومحاولة توفير الإمكانات لهم ومساعدتهم على إنجاز الخطة وتحقيق الأهداف. إذن البداية السليمة بتقع على عاتق الأسرة في استغلال أوقات فراغ الشباب، وبما أنه الصيف متنفس للشباب خاصة والأفراد الأسرة بشكل عام، فمن المهم حماية الشباب من الوقوع في الانحراف أو مصاحبة رفاق السوء. وعشان حمايتهم لابد من استغلال فراغهم بالشيء اللي ينمي مهاراتهم العلمية والفكرية والجسدية، وبكذا حتتوضح للأهل ميول أبنائهم ورغباتهم العلمية والمهنية، اللي بيسهل مستقبلا تحديد التخصص الدراسي قبل دخوله للجامعة، وبيساهموا في اختصار الوقت اللي بيقضيه البعض من أعمارهم في الدراسة الجامعية، وهو بيتنقل من تخصص لآخر أو دخوله لتخصص ما يرغب فيه، وبيؤدي هذا إلى تدني التحصيل الدراسي وعدم استيعاب التخصص نفسه. والأمثلة في مجتمعنا كثيرة جدا جدا. من ناحية الشباب، فمن الممكن أنهم يستغلوا أوقاتهم في أنشطة اجتماعية مثل الالتحاق بجهات خيرية وتطوعية للمجتمع، ويكونوا مساهمين في بنائه وخدمته. كمان يمكن استغلال الإجازات في حضور دورات ونوادي تثقيفية أو تعليمية، أو حضور دروس الأونلاين المجانية في مجالات التكنولوجيا الحديثة اللي بتكون ممنوحة من جامعات أو معاهد، واحتمال كبير تصبح لمهارة وتتحول إلى مصدر رزق جانبي إلى جانب التخصص الجامعي في المستقبل. وبكل بساطة ممكن أنه الشباب يتصفحوا الإنترنت ويعملوا زيارات للأماكن التراثية والسياحية اللي بيتعرفوا فيها على معالم بلادهم الأثرية ومعالم بلدان أخرى. هذا بيزيد من المعرفة والثقافة وبيخليهم أكثر وعي واعتزاز بذواتهم. وممكن جدا يتعلموا أشياء جديدة مثل اللغات أو ممارسة لغة تم اكتسابها عشان ما يروح اكتسابها هدر، أو أنهم يستثمروا مواهبهم ويطوروها ويدخلوا في مسابقات أو يبدأوا منها مشاريع صغيرة تعود عليهم بمردود مالي واكتساب خبرة، وتزيد من ثقتهم بأنفسهم ويكونوا قادرين على ابتكار أشياء جديدة. ووصلنا لنهاية حلقتنا اللي تعرفنا فيها مع بعض الأدوار اللي لازم الأسرة تنفذها عشان تستغل أوقات فراغ أبنائهم في أمور مفيدة، وتعرفنا على الأشياء اللي ممكن الشباب يفرغوا فيها طاقاتهم ويستغلوها صح في نفع أنفسهم ومجتمعهم، وكيف بيساهموا فيه كأفراد طموحين وموهوبين. وتعرفنا أيضا أنه استغلالنا لأوقات فراغنا في شيء مفيد بيوسع مداركنا في الحياة وينمي قدراتنا العلمية والمهنية والاجتماعية، وهذا بيساعدنا في التعرف على ذواتنا ويمنعنا من الانحراف والضياع وغيره. وانتظروني بحلقة جديدة من حلقات بودكاست مع بعض، ودمتم بألف خير.